ما فرحت بحياتك هيك؟ وعاد ما فرحت ايش عجب؟ بحياتي. ليش؟ يعني ما صدقت يصير عندي هيك بيت واثاث واقعد، والله من يقبل المكان شوف. اي صح. شفت غرف وعاد الغرف كانت ما ينعاش منه حقيقة ما ينعاش والله منه. من يجي المطر اقول يا حبيبي. يعني هسه من يجي النسوان يمس تفتخرين. لا، تفتخرين بعد. فضل الله واذا الفضل لرب العالمين، احنا ما لنا فضل ابد، الفضل لرب العالمين وللناس الخيرة اللي فزعت وسوت البيت مثل ما انتم تردون. الحمد لله ما والشكر. قصر الله. الحمد لله. والله انا خيت ابو عبد الله أي. ابو عبد الله ما قصر. والنعم والله، والنعم والنعم. وانا سويت اني اي. بخيت تنور الزهره، قلت يا الزهرة ام الحسن، قلت انا وين اقرا؟ ما عندي مشاكل. يعني وين احط؟ لا أصبر. هسه بعد نعمة. بعد تقريبا براحتك. نعمه نعمه والله.